السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا مع صحيحتكم؟ كيف بقاو وليداتكم؟ كيف بقات الاحوال ديالكم؟ لاباس عليكم؟ ياك نتوما على خير؟ الحمد لله والشكر لله. انا جيت عند فوزيه ولقيتها كتصوب يا المشاهدين الرزيزه. الرزيزه انا الصراحة ما عمرني ما صوبت هاد الرزيزه، الا شريتها كنشري ديك الجوج ولا وحيده واجده. وفوزيه اختي جيت عندها لقيتها كتصوب الرزيزه، اول مرة قالت لي انا غنصوب الرزيزه. وفوزيه وما نسيت ما قلت لكمش، فوزيه راه غبرت عليكم حيت عندها الاخت ديالي اللي هي مريضه، ما كتلقاش، ما بقاتش كتصور، ما بقاتش كتلوح، ما بقات كدير حتى شي حاجة. يا ماريا اختي الله يشافيها، دعيو لها بالشفاء والله يشافي جميع المسلمين يا ربي، وترحم موتى المسلمين والله يجعل ربي يشافي كل من هو مريض. كيف ما قلت لكم اخوتي كتصوب الرزيزه، هي دارت لها العجينة ديال الملاوي، الماء والملحه، والعجينه ديالها خصها تجي قاصحة. فوزيه عندها مع هادشي التخربيق تبارك الله، مع هاد الملاوي، مع التريد، البغرير، الحريشات، عندها مع هادشي. نتوما مالي الخير وكلشي كيعرف هادشي، ولكن الرزيزه ما عمرني شفتها كتصوبها. قالت لك غنصوبها لاول مرة. هي دابا كدلكها اختي الاخت ديالنا اللي هي عندنا ضيفه، حتى هي جات عندنا مسكينه كتعاون فوزيه شويش في ماريا اختي، حيت راكم عارفين كيكون بنادم مريض خصهم يهزوها يدوها للحمام اعزكم الله، خصهم يوكلوها، خصهم يفيقوا معاها بالليل. ايوا هي كتعجنها اختي، ودابا غادي تدلكها شويش، خصها تدلك ماشي شويش، وتربى العجينة ديالها قاصحة. وها نتوما معنا حتى تشوفونا كيفاش غنكونوا كنديروا لها، خليكم معنا. ايوا كما قلت لكم الاخت ديالي، السلام عليكم. بعدا كي درتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ عواشر مبروكه، الله يدخل علينا هاد شعبان ورمضان بالصحيحه والسلامة والشفاء للجميع، اللي مريض الله يشافيه واللي ميت الله يرحمه. كما قلت لكم اختي راه شحال هذه ما حطيت معكم شي فيديو، على حسب الوقت ما عندي شي وما كنساليش، راه اختي راه عارفه اصلا ما كاين لا مشاهده لا والو، صافي كنقول يعني ما مسالياش وهذا، وما كنستافد حتى حاجة، ما كنتخلص من حتى شي حاجة، كنقول اللهم ما نحطش. ايوا دابا جات اختي على غفلة ولقاتني كنصايب، كتعجن اختي الرزيزه، بقينا جالسين قلت لها شوفي نوضي نصايبوا الرزيزه، راه عندي الماكينة ديالها، المهم حنا غنصايبوها. صدقت راه غنشاركوها معاكم، ما صدقاتش غنشاركوها معاكم، راه اول مرة غنصايبوها. والله الا بقيت كنتفرج في اليوتيوب وهادي، ايوا وقلت لاختي قلت عاد غدير نصايبوا الرزيزه، عندنا الطحين عندنا كلشي، نوضي نصايبوا الرزيزه. ايوا هادشي اللي كاين، ونتمنى تطلع زوينة ويعجبكم هذا الفيديو وتتبعوا. اختكم فوزيه، تبعوا اختكم فوزيه خوتي، راه ما بقى حد كيدخل عندها، ما بقى حد كيسول فيها، ما بقى حد والو، الناس ولات متبعة غير الله يستر، غير هادشي ديال الدباز والمحكمة وقياس الخير علينا وعليكم، وحنا ما عندناش، الله يستر مع هادشي. الحمد لله الامور مزيانه، العائلة مزيانه، كلشي على خير وبخير، اللهم لك الحمد. الحاجة اللي فيها المشاكل كنا ما الحاجة اللي فيها المشاكل ما عندنا ما نديرو بها، والله يبعدها علينا، والحمد لله ما عندناش، اللهم لك الحمد، عندنا الحمد لله غير الخير والاحسان وبنادم شوية عيان، ديك الشيء المرض من عند الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. ايوا الناس كتبع هادشي ديال الدباز، هادشي ديال المعيور، هضر فيا نهضر فيك، هضر ماشي فيا نهضر كلشي. فيك. ايه وهادشي د الروتينات هكا كيستافد بنادم من الحويجه اللي ما كيصدقولاش المليويات تدخل اليوتيوب، اللي ما كيصدقولاش الحريشات تدخل اليوتيوب. الحمد لله اليوتيوب كلشي فيه، كلشي كاين. هادشي اللي خصنا نتبعو، خصنا نشوفو نتعلمو شي حويجه اللي غادي تفيدنا. اما داك الدبازات وداك الصداعات وداك الشيء راه بنادم اللي فيه كافيه، ما قد بنادم لا على دباز ولا على صداع ولا على شكاوي ولا على مخزن ولا على محكمات. الله يستر، الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق، ويبعد علينا وعليكم المشاكل، ويخلينا ويخليكم على خير. وهانتوما معنا خوتي حتى تشوفونا كيفاش غنديروا لها. الا كما قالت اختي الا صدقات غنوريوها لكم، ما صدقاش غنوريوها لكم، غنشاركوا معكم كلشي ان شاء الله، ونطلبوا من الله يكون خير. والعجينه قاصحة، هانتوما راه مازال غتزيد تعرك، يلاه هانتوما معنا على ما نقادوها ان شاء الله. بعد ما عركناها وساليناها بدلنا لها على هذا الشكل هذا باش تطلق، راه قاصحة هكا. راه ملي طلقت بحال اللي خفافت شويش. لا، خاص يخليوها قاصحة، ما يديرولاش الماء بزاف. نتوما خوتي كما شفتوا والله الا لا صعيبة حسن عوان الصراحة، الناس اللي كيصايبوا الرزيزه وهذا صعيب، انا سحابني ساهله، ساعة ها نتوما كيفاش كتجي هكا. ولكن باين غتطلع. رزق القاضي. رزق القاضي. رزق القاضي. ولكن الزبدة والزيت بزاف، خصك تغطسيها بالزيت والزبده. هانتوما اخوتي العزاز كتجي على هذا الشكل. راه اول مرة غنصايبها، ما عرفت كي غتجي. يلا تنتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. لا مازال بلاتي خنوريهم. هاو الماكينة ما عرفت واش من الطحين ولا ما نعرف كتقطع حالي. هانتوما اخوتي العزاز خصها هذيك ديالها بوحدها خاصة، هذاك الطحين العجين ديالها بوحدو خاص. هانتوما هكا خصها تزيرو، ما تزيروش يديكم، خصكم تديروا يدكم مرخوفه باش كتجي هكا خويطه. غير الزيت والزبده. على هذا الشكل هذا. هانتوما راها خويطات، ها بحال سباغيتي. انا سحابني ساهله، ساعة قالت لي اختي، قالت لي هذا الشيء راه صعيب، قلت لها سحابك بغيتي الرزيزه غير هكذاك. هانتوما خصها تجي خويطات هكا. ايوا هاد الطريفات اللي بقاو حتى هما كنقادهم. ايوا دابا قبلوا عليا اول مرة، عاد كي غتجي. هادو اللي كيبقاو كنديروهم من التحت على هاد الشكل هذا، نديرهم هكا. رزة القاضي، ما قالوا لها رزة القاضي حتى قالت رزة ايوا القاضي. شتي كنلوي بحال في شي رزه، بحال اللي راني كنلوي في شي رزه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، بغيت نوريكم. ها نتوما البانيو، غير البانيو د الزيت والزبده، كتبغي الزيوتات خليوها تطلق. هذه الاولى خليوها تطلق، وهانتوما معانا اخوتي العزاز. يلا خليكم معانا. هي من بعد ما صايبتها تجي على هذا الشكل هذا، ولكن اخوتي كتهز الزيت بزاف. ها هي تهز الزبدة والزيت. وهذه عاوتاني ها هي تمام. دا غير نطيب الطبلة تبارك الله، درت طون كتجي على هذا الشكل هاك. انا غنبدا نطيب ونوريكم الشكل النهائي. ها هي من بعد ما درناها طيب، ها هي درنا في المقله كطيب. هي طيبنا وحيده على هذا الشكل. ها هي جاية تبارك الله، يا سلام. شوف اول مرة زعما راه تبارك الله عليا. كيف كتشكري راسك تبارك الله عليك. لا والله الا جات واعرة. ها كتجي بحال سباغيتي. شوف اللي خصها الزبدة بزاف. ايوا يلاه وردوا عليا وقولوا لي واش حادقه ولا ما حادقاش، باش نبقى نصايبها، باش اللي بغاها في رمضان نصايبها له. الضو باش اللي بغا في رمضان نصايب له الرزيزه. هانتوما خوتي هادشي علاش جربت. رزة القاضي. والله الا جات فنه. هانتوما خوتي العزاز انا جربتها وصدقات زوينة، والله الا جات فنه. هانتوما خوتي العزاز جات مشعره فنه، لا شعيرة شعيرة. يا خصها ملي كطيب خصها ترطب شوية. ولكن اخوتي العزاز فيها تماره، والله الا فيها تماره. صايبتها باش الا طلع على حساب قلت لا صدقات لي زوينة، اللي بغاها في رمضان نصايبها له، علاش لا. هانتوما اخوتي قولوا لي في كومونتيرات، اول مرة شي وحده كتصايب الرزيزه وكتطلع لها فنه. شوف هانت شكر راسو. ها هي الثانية. ها انتم اخوتي كي كتجي. هانتوما سخونة. الشكل. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى هادشي يعجبكم. هادي بعدا راه فرتتها، اصلا راه كتحط هكذا مفرته، فهمتي؟ اصلا كتحط هكذا بالعسيله والزبيده بلديه راه عندي، والعسل. واللي بغى يسقيها. اييه، كتسقى بالدجاج البلدي. والله الا تبارك الله عليا، ولكن راه عاونوني خوتي، ماشي غير راسي، ولكن انا كنوريهم الطريقة، كنوريهم الطريقة كيفاش. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. ها راه صايبت بزاف، ها نتوما هادي على الطبلة. ها هي ماريا كتذوق، دايرة لها الحنينه في ديداتها. يلاه ذوق يا مايا وردي عليا، غير بشوية عليك. غير شوية. مايا مسكينه جالسة حدانا، اختي اللي مريضه الله يشافيها يا ربي. غزال. عجباتك؟ ايوا كما شفتوا اخوتي العزاز، هذه هي الرزيزه ديالنا، راه تبارك الله جات فنه، حنا مازالين كنطيبوا. ها نتوما جات غزاله، ما بغيتش نحلها كاملة. ها هي هذه الرزيزه ديالنا، نتمنى تكون عجباتكم. ها نتوما اخوتي العزاز، ايوا راكم عارفين اول مرة وهذه راه ما جاتش مقاده، ولكن جات فنه وجا فيها واحد المذاق مع الزبدة، جا فيها واحد المذاق واعر. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، هي كاملة تبارك الله غزاله. ها نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وكنتمنى تابوناو وما تنساوش اختكم فوزيه، ومرة مرة غنلوح لكم شي فيديو ان شاء الله يا ربي. يلا اخوتي العزاز، تهلاو في راسكم وما شهيتكم، واللي بغاها نصايبها ليه مرحبا به.